السلام عليكم، صباح الخير عليكم. نداء الى كل الجزائريين، هنا رانا في وهران. حنا on a besoin de personnes qui rentrent لوهران. حنا اللي يبغي يدخل لوهران يدخل يزورنا ومرحبا به، ونوكلوه ونشربوه ونحوسوا به. هنا وهران فيها سيدي عبد القادر، فيها سيدي الهواري، فيها سيدي البشير، فيها الولية الصالحين، فيها رجالها، فيها اولادها، فيها نساها. On n'a pas besoin des gens اللي يجوا يديروا لنا فتنة في وهران. ونهار الجمعة on a besoin de personnes اللي يجي يريح عندنا ونوكلوه ونشربوه، مرحبا به. بصح باش يجي يدير لنا فتنة في وهران ما نحتاجوش. حنا ما نحقوش الفوضى تاع قيل وقالوا. حنا ما خصناش، حنا خصنا اللي يجي يريح عندنا. حنا نهار الجمعة رانا باغيين نبنترو وباش نعيدوا ونوجدوا لتبون. تبون غادي نديروا له الزليج في وهران. حنا ما خصناش الفرشيطه، وحنا نطلبوا منكم اعلامنا. هذا هو، ها هو اعلامنا، هذا هو اعلامنا، هذا هو الاعلام تاع الجزائر. وحنا ما خصناش ال politique خوتي، حنا خاطينا ال politique تاع قيل والقالوا كاع. حنا تبون ما راه عطينا والو ولا راه دايرنا ولا، حنا نبغوا بلادنا بقية، حنا نبغوا يسكت لنا بلادنا. وتحية تبون، واللي ما بغاش تبون يا خويا ما يقول لك انا خاطيني، حر، هو حر. حنا تحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية. هذه البلاد ماتوا عليها شحال من شهيد. لو كان جيتو تحسوش هذوك الشهداء اللي راحوا مساكين، وانتم راكم حنايا غير لاقينها باردة، وراكم رافدين الاعلام وتجروا به. وحنا طالبين من رئيسنا ان شاء الله سي تبون يتهلا في الناس في القلالين كيما هذا معطوب. حنا خصنا ينقص لنا في الغاز، في l'essence، في كل شيء، contre على فرنسا ولاد الحركة. تحية الجزائر. وهذه النقطة التالية، ما خصناش اللي يدخل الوهران ويرفد الاعلام تاع الفرشيطه، لخاطر الاعلام تاع الفرشيطه غادي يدخلوا لها في قلبها في وهران. هذا هو اعلامنا، هذا هو. وانت يا ولد الحلال، هذا هو يا ولد الحلال، انت تورني في الدرب في وهران بزاف عليك. درنا لك غير، درنا لك غير، داروا لك كيما هكا الشاشره بزاف عليك. روح لداركم تريح، روح ولاديهم بالعباس. ما خصناش بالعباس فيها الرجال، والزواوه والقبايل فيهم الرجال. On n'a pas besoin، حنا خصنا قبايلين الاحرار اللي يردوا اعلام الجزائر. تحية الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. موت عليك وهران، وهران ما كاش كيفها. تحية وهران في 48 ولاية. السلام عليكم.